عادي يعني وانكسر، ما انتم ما صارلكم شيء. والعلب عرضوا علي انهم بدهم يساعدوني فيهم، فما حبيت خجلهم، قلت لهم خلص ساعدوني فيهم. هلا أمونة الشطورة رح تعمل لي جدولتين كثير حلوين مشان ايدي ما يوجعوني كمان. شوفي هيك ثانية هاي. okay لا هم اخذنا زيادة. ايوه ايوه تمام تمام هيك. طيب ثواني شوي لضب الشعرات من تحت. ايوه ضبيهم. شوفي خليني مش شوفوا لي امونه هلا كيف رح تعمل. okay رح امسك لك ثواني، رح اشد لك هيك هلا هيك. okay okay يلا فيكي تبلشي. يا عيني اليوم. شوفوا امونه بتعمل ولا برا؟ انا بعمله لجوا. ايه انا ما بعرف لجوا لبرا بس عادي. حتى انا لبرا ما يعني بحبهم بس مو على طول. ايوه okay بيعور شي دي؟ لا لا طبعا انا بعرف اعملها ها، بس انا بحس الجدلة اللي جوا احلى علي. انتي شو بتحبي؟ انا هيك. إيه هو اصلا ما جربته من جوا. ده من جوا كتير حلو كمان. بجرب بس ما بعرف اعملها من جوا. انا بعملك اياها. شو؟ عيوني انتي. خلي لي عيونك انت. طبعا هلا بنفتح شوي جدلة كمان. ايه بس تخلص اكيد ما رح اخليها مشدودة لهالدرجة. هيك نسوي اخر شيء نفتحها. انا عايزة بعملها ايدي بيتكسروا. لانه ما تعودتي. انا لا انا متعودة على الثاني، حتى الثاني بتوجع لي ايدي. هي بيوجع ايد. شوفوا هاي بتخلي الشعر هيك مشدود. ايه بس هون بس لا عادي. مش سيدة صح؟ لا لا عادي ما في مشكلة. ايش شو رايحين على عرس نحن؟ عم نجرب. ايوه تجريب. ما شاء الله طلعت حلو. لا لا حلو، يجي حلو. okay. ايوه كفيها كفيها جدلي ما بأثر. okay انا بدي فكها. okay هات لنشوف امل كيف بدها تفتح لي الخصل. انا بحبهاش. ما شفتي مع الميرو وقت بعملها؟ بفتح لا بس مرات بفتح مرات لا. هي احلى ما تتفتح. هي ما حلو تكون كتير هيك كامشة. لا هيك احسن لانه شعركم ناعم كتير، مو شعرنا نفسنا. ايوه فيك تفتحي بعد. هي. انا عاملة تقريبا نفس هذا الموديل من قبل بعيد ميلاد يمكن الاولاد، بس ما كفيتها كتير. ايوه كتير مو شعرنا نفسنا. ايوه فيك تفتحي بعد. هي. انا هذا الموديل من قبل بعيد ميلاد يمكن الاولاد، بس ما كفيتها كتير. ايوه شو رايك تفتحي بعد؟ شوفي ماما. wow ماما. يا عيني ماما. تمام. افتحها كمان صح؟ ايه فتحي كمان عشان تبين جدولة احلى. شعر ايه يا ايوه استاذ سنود اخواتك ناموا كلهم؟ عيوني ماما. لا wow شو حلو. wow شو حلو. كده اعملي الجهة الثانية. طيب. ايش ايش؟ انا كمان ربطت وبدها تهرب. okay. ماما ماما قال wow شو حلو. هي نفس الشيء ما؟ هي. قال wow. بس على ماما الأمونة ما عجبتها أمينة عم تعيدها. okay عيدي عيدي ما بس. طلع عندنا هلا بس نحط شوية فلاش. أمرا؟ ايش؟ حبيت. شو فيك عمري؟ شو في أستاذ سند؟ خدي لحاله. ايوه. تفضل. هاي لك هاي. هاي لك. بده مخدة لوحده أستاذ سند. يلا تغطى. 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 ما بعرف إذا مبين عليكم شو عم تشتغل أمونة. وين اكل شيء بتنزلي راس الشام. ايه ما في مشكلة. هلا هي عكس اللي بعملها، هي بتاخذ الخصل لجوا بتسحبهم. ايه. انا لبرا، عرفتوا؟ هذيك بتجد المخفية، بتجد ظاهرة. بس هن باثيوبيا اكثر شيء بيعملوا هدول. هدول. سوس. عشان نفكهم ما في مشكلة. هذا في. ما شاء الله ايدها خفيفة وسريعة. ايدي خفيف؟ كيف؟ وقت اعمل نفسي بيعورني. يمكن لانه ما بتكون مشط الشعر مزبوط. ايه. انه مو سبل. كمان انا بسوي بالسرعة بعور نفسي. ليش بدك تعوري نفسك يا حبيبي؟ ايش مين وراكي؟ شوي شوي. شو هذا؟ okay. هلا امينة شوفي، وحدة اخذتيها هيك ورب. وحدة اخذتيها، انا كان بدي اياها هيك مستقيمة. كيف؟ شوفي هاي عملتيها سيدا. ايه. هاي عملتيها هيك. ايه. دين احلى. شوفوا يعني شوفي كيف، وحدة اخذتيها هيك. ايه. ووحدة اخذتيها طول. ايوه، انت كيف تبين؟ حسيتها اجيب أجمل. هون. ماما. هذا احلى صح؟ هذا احلى. ايه، خليني اعمل شلة هون على جنب. okay عيديها، خليها نفس الشيء عشان يطلع حلو، عشان ما يطلع كل واحد جاي كمان. قلت لك خدي يمين شوية صار، بس مو صارت هيك تطلع بشعة. لا شوفي نفسها يا سامسي. إيه. شوفي. خليني كتير حلوة. اعمل على جنب. فكرة أنا كثير بيحبوا علي الشعر هيك القشط، يعني انت فهمتي علي ايش يعني قشط؟ فهمت عليك. خلص. فهمت عليك بالضبط. okay خلص بدي افتح لها الصالون ليمين. نجرب هاي. والله في صالونات للاسيويين، شو مفكرتين عم بمزح؟ والله عندهم صالونات خاصة فيهم بيعملوا تسريحات لإلهم. شوف هذا اللون كيف بيطلع علي، اللي هو أغمق من لون شعري. okay شو السبل كمان، شوف شلون بيطلع. لأن هي غير الجاي، هي جاي هيك بدي احط عليها الشعر، يعني شوف شلون تطلع، تطلع حلوة. اكيد. هلا بلشتي انت عم تشديها اصلا هي صح صح. إيه. لازم اشد ايه. عورش. شوي عادي. ايوه. حسيته لا مو حلو. ليش؟ ما بعرف، ما عجبني. صح؟ ما عم تعمليها نفس الشيء. ما زبطت. خلص خلص ما بيأثر. لا مستحيل، لازم اعملها. الله عليك يا أمونة، شوفوا زبطتهم يمين يسار، خذي هيك ايوه، صار يشبهوا بعض. شوفي كيف؟ هاي قوة التركيز، وربي يبارك الجميع. عرفتيها؟ ايوه فتحي فتحي اكثر مشان يطلع احلى. ايوه. ايوه ما في مشكلة، هذا يمكن ما راح يبين. okay خلينا هلا ننزل. نبلش نظام. لا لا خلص. حاج حاج جدايل، بدي ارفع الشعرات. وين؟ لفوق؟ اي يلا اعملي. شيلي شيلي بس شيلي. شيلي هدول. يلا اعملي. هنظبط هون شوية شعرات بالسبراي. مشان ما يكون منوبر. اكرم علي الشعر لما ينوبر عن جد. عجبني انا. كذي كترت. هيك شوفوا حتى على شعراتي الطبيعيات حلوين، بس هذا الموديل بحس انه انا بده لما يكون شعر بأثر. حسيت بدون تفتيح بعد شعرش؟ نفكهم. خلينا اول شي نجرب هاد. شوفوا على شعراتي هيك، كمان على شعراتي الطبيعيات حلوين، بس لما بيكون الشعر اطول بيكون احلى. حاج لا مشطهم، مشطهم امور، مشطهم بال نزلت الخصل منها. مشط هاي بالمشاطة، شوفي هيك. أول شغلة وتسكري عيونك ليبين. Wait. زي زي نزلت خصلة منها كان. شيليها شيليها، تعبي الدنيا على شعر. لا في فرق بين الشعرات الطبيعيات وبينهم. اكيد. شوفوا الثانية أزبط من هي، هديك لونها أحلى علي صح؟ بس هذا اللون حلو، هذا اللون في كده هي يعني ما طلشت في فرق بينه وبين شعري ما كتير يعني، بس انه شوفوا. بس لا هديك ما مبين شعري فيها كتير للشقرة صح؟ هي هديك ما كتير مبين شعري، بس انه okay. هذا لا ما تلبم على شعرك. يعني نحن بنخبي الشعرات ما نخليهم يبينوا، شفتي؟ بس حبيت اللون علي. شو رايكم؟ لون ايه مع مين؟ لون حلو علي. ما بعرف شو بيقولوا لهذا من الخرنوب، ايش بيقولوا له؟ كستنائي. كستنائي. عمري نعس نعسان لسه حبيبي. فينا نرفع الشعر فيه كمان، نخلطه هيك بيروح. ماما لسه ما صارت 9، ننام هلا؟ لا ما في نوم هلا. إذا ذكرتيني على البلاد عشان اطلع شو اسمه تيوم بوست النوم. ما خلص، ما حطيت حمرا وهيك، بس انه حبيت ال look. شو رايكم؟ هلا اللون في فرق، بس انه عادي. نطلع تيوم بوست النوم مشان يناموا. سبعني صوت الصراصير ولي على قلبي. هلا شوف ناموا ولا ناطريني. نمتوا؟ نمتوا بدون ما تاخذوا بوسة النوم؟ كنت نازل لعندك من شوي والله، بس جيت انام. شو هات بوسة يا ماما، هات. هاي حبيبي، كيف صرت ايهومة؟ شو ما بدك بوسة؟ سمعتي صوتنا ونحن عم نحكي؟ ايه سمعت صوتكم. شو هالشعر الحلو؟ شفتوا؟ هات لنشوف ايهم. ماما هذا ماما. هذا ايه؟ هذا نعم. اثيوبي. اثيوبي. ايه قصدك الجدولات؟ صرت ايه، صرتي اثيوبية. ايه هدول هدول. ماما كيف اثيوبي؟ والله ماما لسه ما تعلمت. ماما هاي بتعرفي بوسة تحكي النوم. بابا بس بتخبص. بكره بكره عنا مدرسة، عنا امتحانات، بدنا نشد الهمة. بدي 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 تقدموا، بدنا نجيب علامات حلوة. بدي اجيب علامات حلوة. يا عمي صوته كيف رايح من القريب. هات بوسة ماما. ماما. شو؟ خايف لأحمد؟ أحمد. لك أعطيته بوسة لأحمد. ماما عادي عادي. stop. شو؟ كم؟ اها لعبة أنا عندك مو؟ يا حبيبي. أنا من أول ما دخلت شفت شعرك. ايوه. وين؟ لا يا ماما بدي انزل يا حبيبي. والله هو ما في شيء ببالي يعني، بس ريتش بس على فكرة ما شافني، فاهم النوم، عمل قهوة، قاعد بالمكتب، انا التهيت مع الاولاد اكلوا وهيك، طلعت هلا خليهم يخفوا ورح انزل لتحت، لسه ما شافني. فروحوا تكتبوا له، قولوا له ما شفتنا نور شو عاملة، بقى هو بيقرر اذا في طلع من البيت ولا لا. والله خفيت مع ايام. بدي ضل شو اسمه طمن علي وهو مشان الحرارة، بتعرف الحرارة بتطلع منه. على فكرة كثير حبيته الشعر هاد، حبيته اللون. بدي أمن الله الساعة شو إلا 10 ونص، 11 بنفس الوقت. سمعان سمونة ما أنا هذيك ولا حتى ريتشو سأل. هاي شو تشا تشا خفيت مع أولاد ما طلعت فيني شبك. دودي أحمد. دودي شو هاد؟ نايمة علي شكلي وشي رعبتيني تشبع. شو قصدها هون؟ نمت جنب ايهم شكلها ايدي او شي عادي ما بيأثر. في هون كمان احمد. طيب وين تيتا؟ راحوا يتمشوا. تروحوا يتمشوا. انا خلصت مكياج بس ضل عندي حمرة وشوية blush، رح احط شوية loose powder هيك ثبت. شو wow شو؟ هلا أمونة الشطورة تاخذ لي صور حلوين هيك كم صورة عشان خلص يعني ما زعلكم. شفتوا؟ أمونة؟ ايوه. نزلكم على الانستغرام. شو نظفت حتى حوالي الميك اب مزبوط. تعالوا نحط شوية على الخدود. وقعت. هاتا هاتا ماما هاتا. تفضلي ماما. شكرا. Thank you. رح اعمل thank you. Thank you. شو؟ عم تتعزلش. نحط من هذا ال highlighter اللي بيضوي. سنود كسرت الباب ماما. وراح احط شوي هون. وبتحس بكري.